لعيبة يعني مرة خطيرين، مبابي وكريستيانو ميسي، كله يعني كله يلعب، بس انه 5 دقيقة جول 5 دقيقة جول يعني ما في الحماس اللي انت منتظر فريق يربح. بس الأجواء كانت كثير رائعة، الجمهور كان أحسن شيء، الإضاءة حق الاستاديوم، كل شيء كل شيء. كانت مرة حلوة مرة حماسية، أنا انبسطت لأنه أول مرة نحضر يعني في مباراة وكده، فكانت الأجواء مرة حماسية وعملت جو وانبسطت مع أصحابي، وإن شاء الله في مرة ثانية تتعاد.